بتنطر، شو بقول لك، بتنطر على قلبي، بطير عقلي. تو الصبح والله العظيم صرت ابكي، انقذني عكشومي بيطلع الدم. هو صحيح رب الكريم مطر خير، بس ما عم نريد، ما عم نريد تنطر الدنيا. انا ما عم بريدها من كل قلبي، ما عم بريدها. قول يا رب تنطر، يا رب، يا رب تصحى، ويا رب تصحى. والعجيز صرت قال طفلي، قال انا الله بيستجاب من دعاك، قولي يا رب ما تنطر الدنيا. قال يمي قلت، يمي قلت. هيك الخيمة طايفة، خيمتي، وهاي خيمة ابني طايفة. وإيش بدي أنا؟ وين بدي أروح؟ وين بدنا نروح بحالنا؟ يعني وين بدنا نروح؟ ما حدا عم بيخلي حدا يدفي حدا هالزمان. وين؟ سفنج، ما هو فرش، سفنج. مع زمان تجوزت لهلق عندي عم ننام فيه. هاي اشو بدي وين؟ يعني فرشنا كله ديب ديب دهبان، مطر وبرد، وين بدنا نفك ونروح؟ شفت هالمي وين واصلي؟ علي الخيمة، والله الصبح كانت علي الخيمة، فتحوا لنا الراجيرات هوني. بعد ايش؟ بعد ما طفنا ليك الصوبة شالفينا، ما عنا لا حطب ولا بيرين ولا شيء ولا شيء، يعني شالفينا حتى يجيبونا، ولا بيجيبونا شيء ولا بيجيبونا شيء. يعني جورد التواليت طايفة علينا، الخيم طايفة، كله طايف علينا، كله خيمنا عم بتشر مي. بدنا مشمعات، بدنا خيم ماكني، والله عم بتشر مي علينا.